مرحبا بكم متابعي قناة تعرف أكثر. يحتفل العديد من سكان العالم في 14 من شهر فبراير بعيد الحب، فيزداد إقبال الأشخاص في هذا اليوم على شراء مختلف أنواع الهدايا والورود ليقدمونها إلى أحبائهم تعبيرا عن حبهم وامتنانهم لهم. وقد يتساءل كثيرون عن أصل هذه المناسبة وسبب اختيار هذا التاريخ للاحتفال بها، لذا فسيكون محور حديثنا في هذه المقالة. قصة عيد الحب. تتحدث الأسطورة أن قصة حدثت في القرن الثالث الميلادي، وبالتحديد في عصر الإمبراطورية الرومانية، حيث كان الإمبراطور كلوديوس الثاني هو الحاكم للإمبراطورية. وكان يواجه الإمبراطورية في تلك الفترة تحديان، هما انتشار مرض الطاعون والجدري بين الناس، حيث تسببا في القضاء على حياة أكثر من 5000 شخص بشكل يومي، ومن ضمنهم الجنود. أما الخطر الآخر فقد تمثل في تعرض الإمبراطورية لهجمات القوط، وقد كان لنقص عدد الجنود في ظل الحروب القائمة على القوط أثر بالغ في التغلب عليهم، فكان على الإمبراطور إيجاد حل لنقص الجنود. ونظرا إلى الاعتقاد الذي كان سائدا آنذاك بأن الجنود العازبين هم أقوى وأشد تحملا من الجنود المتزوجين، فقد أمر الإمبراطور الروماني بحظر الزواج بين الجنود حتى لا ينشغلوا بأمر أسرهم. شهدت هذه الفترة أيضا اضطرابات داخلية عقب اغتيال الإمبراطور السابق غاليانوس، فكان الحل الأمثل بالنسبة للإمبراطور الحالي ليتخلص من هذه الاضطرابات ويضمن ولاء جميع الجهات له، بأن جعل الإمبراطور الذي اغتيل إلها يعبد إلى جانب الآلهة الرومانية الأخرى. ومما يجدر ذكره أنه تم إجبار المواطنين على عبادة الآلهة الرومانية، وكان يعتبر من يرفضها عدوا للدولة. وكذلك الحال مع المسيحيين الذين اضطهدوا ليتركوا دينهم، وإلا فإن القتل يكون مصير من يعترض على ذلك. تزويج القديس فالنتاين للجنود سرا. كان القديس فالنتاين، وهو محور قصة عيد الحب، أحد القديسين المسيحيين، ولأنه تم تدمير وإحراق الكتب المقدسة المسيحية فإنه لم يعرف الكثير عن القديس فالنتاين، فكان إما كاهنا في روما أو أسقف في تيرني بوسط إيطاليا، وقد كرس حياته لنشر المسيحية بين الناس، وهو ما أدى بالنهاية لقتله على يد الإمبراطور كلوديوس كما ذكرت المراجع التاريخية، لأنه لم يقبل مناقشة الإمبراطور في الآلهة الرومانية، وأصر على مسيحيته والابتعاد عن الوثنية. لم يرضى القديس فالنتاين بقرار الإمبراطور بمنع زواج الجنود، ولهذا فقد زوجهم سرا بعيدا عن أعين الحكومة حتى تم اكتشاف أمره، ثم سجن بعد ذلك وطلب منه التخلي عن المسيحية مقابل إطلاق سراحه، الأمر الذي لم يقبل به القديس فالنتاين، وهو ما أدى إلى الحكم عليه بالإعدام. تتحدث إحدى الروايات التاريخية أن فالنتاين قبيل إعدامه قد قدم معجزة لإقناع الإمبراطور كلوديوس بالمسيحية، حيث دعا لابنته الكفيفة بالشفاء فشفيت من العمى، في حين تذكر روايات أخرى أن الابنة الكفيفة هي ابنة سجان فالنتاين، ورغم ذلك لم ينجو فالنتاين من حكم الإعدام، وتم إعدامه في 14 من شهر فبراير لعام 269 للميلاد. وبعد ذلك عين البابا غلاسيوس هذا اليوم يوما للقديس فالنتاين عام 496 للميلاد. في القرن 14 للميلاد بدأت قصة القديس فالنتينيو بالانتشار، وأضيف عليها الصبغة العاطفية، ولم تتعدى كونها روايات شعبية متداولة بين الناس وغير مؤرخة، حيث أضافت الرواية الشعبية قصة حب القديس لابنة الإمبراطور كلوديوس الثاني أو ابنة السجان وفقا لروايات أخرى، وأنه كتب لها بطاقة حب يعتقد أنها أول بطاقة حب كتبت في التاريخ.